سلام حبيباتي، كي راكم؟ ان شاء الله كاع تكونوا ملاح وانتم تشوفوا لا فيديو تاع اليوم. اليوم جيتكم فيديو جديده غادي نشارك فيها معكم الوصفه تاع لي سوفلي اللي يجوا خفاف. عجينه تاعهم تجي خفيفه وتجي شابه بالبزاف. هايله. وغادي نزيد نشارك معكم خرجه صغيره لواحد البلاصه رحت لها. اللي يبغي الطبيعه على بالي بلي غادي تعجبه. انا واحده من الناس من عشاق الطبيعه، نبغي لا ناتور ونبغي البحر بالبزاف. اديتكم لهذه البلاصه، بغيت نوريها لكم باسكو كاين بزاف يسكنوا هنا في وهران وما يعرفوهاش، ما يروحولهاش. انا تعجبني، بالك نتوما تاني تعجبكم، ما على باليش. بلا ما نطول عليكم خواتاتي، نبداو في لا فيديو تاعنا تاع اليوم. وقبل ما نبدا تاني لا فيديو نقول لكم خواتاتي اللي اول مره تشوف القناه تاعي، كيما راكم عارفين تاع القناه تاعي قناه تاع المراه البسيطه، ما فيهاش كيما نقولوا حاجه غير البساطه. اللي تبغي من اللي يبغوا البساطه نقول لكم اشتركوا في القناه تاعي فضلا وليس امرا. وبالنسبه للاخوات اللي راهم معايا في القناه، نقول لكم القناه قناتكم. ونشكركم بزاف، نشكر اي وحده راهي تخلي لي تعليق. ونشكركم على لي جيم تاعكم، هكا راكم تزيدوا تشجعوني باش نزيد نحط لي فيديو بزاف. وماذا بكم الا بغيتوا تزيدوا تحطوا لي جيم في هذا لا فيديو، على بالي بلي كاين بزاف ينسوا باش يحطوا جيم. انا ماذا بكم تحطوا لي باش تعاونوني باش الفيديو تاعي كما نقولوا تطلع وتوصل لعدد كبير من المشاهدين. وحنايا هذا نهار الجمعه، هنا شوفوا حشيه ما بديت لكمش منها باسكو باينه ندير الطعام كيما عاودتكم توجور. الميناج ما كانش الجمعه، قلت لكم عيد مسلمين، هذاك النهار نستغله ليا ولوليداتي وللزوج تاعي. هنا كيما راكم تشوفوا فطرتهم حشيه قهوه، ما تعبت روحي ما والو. الزوج تاعي راح شرا هذيك لامونه، انا نموت عليه هذيك لامونه اللي تنباع تاع الكوشه. شراها، شربنا بها قهوه وخرجنا. هنا شوفوا هذه البلاصه اللي غادي نديكم ليها، هذه جايه كيما جايه اون فيرم صغيره، جايه في كناستيل. شوفوا هنا شوني من طلعت هذاك الغومبو تاع كناستيل، تطلعوا الدوره الاولى اغوش دوروا معاها كلي راكم رايحين هذاك كيما حنا نقولوا البالكون تاع كناستيل. نتوما قبل ما توصلوا هذاك البالكون غادي تقوا دوره ثاني اغوش، تعاودوا دوروا معاها، تقوها غير تما هذه لافير. جايه فيرما، جايه كيما هكا، هي جايه مبلعه، مهم تلقوها محلوله في النهار. هنا ميم حنا لقينا الباب مبلع باسكو كانوا تما هذوك تاع الفضاء، جمعيه جايه تاع الفضاء، كانوا يشوفوا بالتلسكوب وكاع على بها بلعوا الباب، بصح موالفه نلقاو الباب محلول. هنا شوفوا جايه هكا. هاد لافيرم فيها هكا كيما راكم تشوفوا القنين، فيها العواد، فيها البط، فيها الدجاج، فيها هادو زعما الصوالح. كيما حنا نقول الحيوانات هادو اللي يتربوا، هادو الحيوانات، مهم المعيز، الكباش كيما حنا نقولوا، الدجاج، عندهم الكلاب. مهم تعجبني موالفين دايرين في هنا، ما كانتش كاع جايه محلوله، غير دروك شغل بلعوا كيما هنا هم ولا تاني الكباش. هنا بلعوا، هنا قادرين زعما تدوا ولادكم تريحوا، تدوا قهوتكم تريحوا فيها. ميم سورتو الصغار يفرحوا بزاف. هنا تشوفوا حنا توجور كي نروحوا لازم تدوا معكم الكروطه، غادي نقولها لكم، دوا معكم الكروطه نعطوها للعواد، كيما الخبز هام ولا تاني البط، والخبز نعطوها تاني تدوا معكم كيما الخبز اللي رانا غير نقيسوه باطل هذاك الصابح وكاع، تنجموا تلايموه وتدوه معاكم، تمدوه للدجاج. ميم الكباش نورمالمون تاني يعطوهم الخبز وكاع، المهم تدوهم دايرين نتوما بيت، ماشي بيت، شالي، باسكو فيها هاد لافير فيها لي شالي بزاف. تلقوا ان شالي حاطين فيه تحطوا فيه الخبز وكاع، بصح كيما الكروطه نتوما توكلوها كيما حنا هنا ولادي يبغوا هما يوكلوا العود، هما يوكلوا لهذوك اللي يعطوا هذوك القناين يعطوهم ياكلوا. وهنا شوفوا هنا غارسين هادو الاشجار، هادو ما كانوش غارسينهم من قبل. على بها قلت لكم كانت كاع جايه محلوله. هنايا غرسوا هادوك تاع الرمان، شوفوا وبلعوا عليهم. فقبل كانت شابه، كانت شغل كبيره، بصح دروك امبوسي باسكو الناس هما ديجا شغل دايرينها غراتوي، تدخلوا ما تخلصوا ما والو. وزيد اللي يبغي يروح صافي، ما يقدوش يخلوها كيما نقولوا كاع محلوله والناس دير فيها كيما تبغي. بصح ماغري كيما هكا تروحوا ما غاديش تلقوا فيها لا غاشي بزاف لا والو. لا بروف حنا رحنا، ما كان زعما كان بالك 2 ولا 3 فامي اللي كانوا تما جايبين ولادهم. بصح احنا ما رحناش بكري، رحنا كاع فيغ لو طاغ، رحنا مع 6:30 كيما هكا.
مع 6:30 هذاك هو. وهيا لهنا تاني هذاك الأرنوبة الصغيرة شوفوا هنا شوفوا هاد المناظر أنا شحال يعجبوني زعما نموت على هكا حيوانات هكا عباكي ميم الصغار يبدلوا يبغوا هاد الحاجة جديدة باسكو هاد الحاجة جديدة ماناش نعيشوها حنايا في الحياة اليومية تاعنا. قولوا لي دروك شكون لي واحد راه مربي اصلا لا بلوبار تاعنا تلقاهم كاع راهم ساكنين في لي زابارتمون قليل اللي راه ساكن كيما نقولوا في الحواش وكاع صافي قليل وين تلقاي واحد مربي حاجة مربي كيما نقولوا قنينة ولا دجاجة ولا صغار وين نشوفوا هاد الاخر. هيا لهنا هاد المعزة اللي تشوف فيكم قلت لكم شوفوني شحال شابة يا طه جام على خاطر هذه التصويره اللي دارتها لكم راني نضحك معكم خواتاتي ان شاء الله تكون عجبتكم هذه البلاصه. انا واحده من الناس تعجبني هنا. شوفوا ديجا هنا راهم في الصيف صافي كيما حنا نقولوا كلشي راه يابس وكاع بصح هي في الربيع كانت شابه. تشوفوا الخضوريه تشوفوا تعطيكم ديك لونفي باش تروحوا لهذه البلاصه. دروك صح لا غالب راه الصيف كلشي يابس. المهم تبقى بلاصه شابه ما كاش كيما الطبيعه. ان شاء الله تكون عجبتكم. وهنا من ثم عاودنا كي خرجنا رحنا لهذاك هذاك احنا نقولها بالكون تاع كاناستير طلينا على البحر واحد النظره. شوفوا التصويره ماهيش طايتكم كيما نقولوا حنايا الصوره الحقيقيه تاع المنظر اللي كنا نشوفوا فيه. دوك بابر ديجا هنايا كانوا شاعلين الضوء وكاع منظر. انا هذا ما نبغي هذه هو البحر والحاجه تاع الطبيعه يريحوني نفسيا صراحه. وهنايا كما قلت لكم بعد ما جينا هنا صح درنا ما شاركش معاكم كل شيء باسكو ولينا على العقيد وكاع درنا دوره خفيفه في العقيد. وجيت للدار باسكو ما كنت دايره لا حشا لا والو. جيت دخلت بغيت ندير لهم لي سوفلي. غادي نعطيكم وصفه تاع لي سوفلي سهله وكيما نقولوا تحضر معكم تمتم. غادي نحتاجو فيها شوفوا مقادير تاعها تاني سهله. غادي نحتاجو حبه تاع بيض. هنا عندي كاس تاع الحليب ها ولا كاس تاع 240 ولا 250 ملل تاع الحليب دافي بيان سور. عندي ربع كاس تاع الزيت حبه بيض. ديروا مغرف صغيره تاع السكر مغرف كبيره تاع السكر مع مغرف كبيره تاع خميره تاع الخبز وتلموا بالفرينه وما تنسوش ملعقه صغيره تاع الملح. هذه هما المقادير كما قلت لكم بسيطه. وهنا كيما شفتوا حطيت داك الكاس تاع الحليب ربع كاس تاع الزيت درت مغرف كبيره تاع السكر مع مغرف كبيره تاع خميره تاع الخبز. غادي نخلطهم مليح. شوفوا انا توجور نخلطهم هادو غير باش هذاك تخلطوهم مليح باش زعما داك الحليب يبرد شويه باش تحطوا ديك حبه تاع البيض. هنا تزيدوا حبه تاع البيض تخلطوا مليح وتلموا العجينه وتلموا بالفرينه. الفرينه تاني هنا كيما كنت باغيه ندير الملح بصح انا قلت لا تندير الفرينه ندير الملح. درت الفرينه عادك درت مغرف صغيره تاع الملح. ايوا تقعدوا تلموا بالفرينه. وهنا العجينه كي تلموها لازم تلموها تتلاصق هي باش يجوكم لي سوفلي تاعكم خفاف وجوكم خاويين من الداخل لقد العجينه ما تيبسوهاش تخلوها هكا تتلاصق في يديكم. هنا غادي نلمها وباش من بعد ما تقعدش كيما انا موالفه كاع نقول لكم في الوصفات تاعي اللي فاتوا نقول لكم بلي باش ما تقعدش تلصق لكم في يديكم انا ندير شويه زيت في يديا ولا من العجينه باش ما تقعدش تلصق لي في يديا. وهنايا هايله بعد ما لميت هذيك العجينه غادي نغطيها بالبابي بالسيلوفان. غادي نغطيها ونخليها حتى يتضاعف في الحجم تاعها حتى تخمر. هنا خليتها هكا وحاولي مع لي كاين الحمان كنت ديجا شاعله الكوشه كنت شاعله الفوغ باش يحمى. وكما قلت لكم عليه جيت مقلقه وكاع صافي هنايا خليت الفوغ يحمى. كنت ديجا شاعلته صافي كان الحمان صافي قعد دات لي هكا 20 مينوت ولا نتوما تديكم 20 مينوت حتى نص ساعه على حسب الكليمه كي تكون دايره. هنايا خويت كاع داك البلان دو طرافا تاعي مع اللي عندي صغير هنا وين نعجن خويته. هنا بعد ما خمرت وضاعف الحجم تاعها غادي نحل العجينه تاعي وغادي شوفوا هنا كي راني نحل فيها. هنا لازم ديروا فرينه وهنا كي ديروا فرينه ثاني مشيت تكثروا كيما قلت لكم ديجا انا خليناها تتلاصق وغادي كي تخمر ما توليش تتلاصق كيما كانت تتلاصق في الاولى غادي تكدا بروحها شويه وصافي ترشوا الفرينه غير باش ما تلصق لكمش من تحت. هنا غادي نشكلهم هكا دوائر. نتوما انا هنا درتهم شويه صغار قادرين نتوما تكبروا عليا الحجم. انا بغيتهم عندي هذا الاخر درت على حسب هذه الدويره. انا بحي ما نبغيش لي سوفلي دوك الكبار نبغي هكا نبغي حبيبات صغار.
وهنايا الحشو كيما قلت لكم جيت مقلقه، ما عنديش حاجه اخرى نديرها وكاع. درت هنا قليت شويه تاع البصل لو طون اللي كانت هي ديك تخمر العجينه وكاع، قليت شويه تاع البصل، من بعد زدت معاه دو بواط تاع الطون، طون طوماط. من بعد درت الفرماج وغادي نبلع حبه تاوعي. هنا حبه تاوعي باش ما يتحلوليش في الفوغ شا غادي ندير، جبت هنا فنجان درت فيه شويه تاع الماء. راكم عارفين الماء مع العجينه يدير كي لاكول. صافي هنايا درت فلوتور هكا شويه تاع هذاك تاع الماء غير بصباعي، وبلعت العجينه تاعي باش ما تنتحليش الداخل في الفوغ. هنايا بعد ما بلعتهم تاني حطيتهم في صافي العجينه راهي بقيت لي هذوك اللي قلعتهم، غاد دسيتهم لو طون لميتهم، عاود درتهم في كيس بلاستيكي. لو طون اللي غادي نكمل هادو الحبات نعاود نحلها. صافي اللي تخلوها تريح هذيك شويه، غير لو طون اللي تكملوا هادو الحبات وتعاودوا تخدموا بها. صافي قطعت لي كميه ما شاء الله. درت هادي وزدت لا دوزيام فوا وزادت بقات لي العجينه، دسيتها في الكونجيلاتور. هنايا هيا لا بلعتهم حطيتهم في البلا ودرت لهم شويه تاع بياض البيض. وثاني كيما نتوما قادرين قلت لكم بياض البيض درت لهم صافي. هنا درت حبه كومبلي، ما درت صفار وحده باش يقدني، درت حبه كومبلي تاع البيض خلطتها. وراني نطلي فيهم الفوكه وغادي ندير عليهم شويه تاع الجلجلان. كيما نتوما كاين اللي بغى يدير حبه زيتونه، كاين اللي سا ديبون. هنا من حبات صغار باش دير لهم حبه زيتونه كحل غادي تجي ما جايش. المهم انا درت غير هكا. الا كان عندكم سانوش يعني تقدروا ديروا سانوش كيما تبغوا، ودخلتهم يطيبوا. هنا كي يطيبوا لكم من تحت عاودوا شعلوا عليهم الفوقه باش يحمروا لكم، يعطوكم هذاك اللون الذهبي. وهم ولا هنايا وثاني نسيت، ولو طون اللي كانوا هما ثاني يطيبوا كنت فورت الكابويه كابويه توجور باش نقول لكم لوبيا خضراء، نقول لكم كابويه خضراء. فورت اللوبيا خضراء كانت عندي غير شويه مع الكاروطه ودرتهم سلطه. وكان هذا هو حشايه تاع نهار اليوم تاع قلق الله غالب. معليش المهم الصيف حاجه خفيفه، وثاني الله غالب ما دخلتش بكري للدار. شنو نقول لكم خواتاتي، هذا هو الفيديو تاع اليوم. ان شاء الله يكون عجبكم، وإلا عجبكم ما تنساونيش بجيم في لا فيديو. وان شاء الله تجربوهم هادو لي سوفلي وتعطوني رايكم. انا معليا دروك غير نخليكم نقول لكم تهلاو في رواحكم وقارعوني في فيديو جديد ان شاء الله. مع السلامه.